يا وشوفوا مليح، حنا ربي راه مخسرنا الدنيا، ما خلاهاش مسقمه، كل واحد فينا وعوجها له شوية، ورانا شادين فيها ب10 صباعتين هاك حاكمين فيها. لو كان تخيلوا كان سقمها لنا، وكان سقمها لنا كلش مليح، والله ما نذكروه ننساوه، لان ربي قال ان الانسان لا يطغى ان رآه استغنى. غير تشوف روحك كملت لك صحة لاباس، دراهم كاين، الجيب معمر، كلش مسقم، الدنيا حاكمه، الدنيا قاعد تضحك لي لاباس، والله غير تنسى ربي. علاش تولي ما تحتاجوش؟ علاش تقول يا رب؟ الصحة كاينه والخير كاين وكل شيء مسقم، وين تضربي تفتح الباب. علاش تقول يا ربي؟ تولي تشعر انك انت لا تحتاج الى الله، تولي تحس روحك استغنيت عن الله. على ذيك ربي قال لك ان الانسان لا يطغى ان رآه استغنى. كي يشوف روحه استغنى عن ربي ما يسحقوش، يولي شوف السبيطارات، مشينا للسبيطارات، الناس في الانعاش كي تقول يقول لك يا شيخ الصلاتي والتوبة ومنا وخلاص وما نزيدش، وكان عندي الوالدة كنت مخاسر معاها دوك نسقمها مع الوالدة، وكان عندي الجار الحمد لله تسامحنا كذا والحمد لله. يخرج سمانه زوج كذا منا يلبس training يخرج الزنقة يعاود يولي الشر من اللي كان، الشر من اللي كان. علاه؟ نسى، راح نسى الخير، نسى الخير ونسى باللي كان طايح في الفراش، يولي يعاود غير يعطيه ربي يعاود يتبدل. لانه ما كاش واحد يدير لك حاجة يخوفك الا وتهرب منه، الا ربي غير يخوفك تعاود تجي عنده، غير هو برك كي نخافوه نروحوا عنده. ففروا الى الله.